سلام صبايا، اليوم أنا رح أشتغل هذا الفستان الصغير كتير حلو وكتير ناعم. ممكن نعمله على شكل لحتى يصير بورتكلي، أو كمان ممكن نعمله لتوزيعات للأسبوع أو لمباركة بيبي جديد. ممكن نحط شوكولا معه ونوزعه. كتير حلو، فكرة لمشروع جديد كمان كتير حلو، والشكل مختلف ومميز. شايفين كيف هيك بشكل مايل. الصبايا اللي عم يشوفوني أول مرة بتمنى تعملوا لايك، تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس. خلونا نبدأ صبايا. رح نحتاج لمقص، إبرة لنخبي الخيطان، ماركر. بالنسبة للسنارة، السنارة مقاسها 2 ملم. وبالنسبة للخيطان أنا رح استخدم اللون الأصفر مع اللون الأبيض. طبعا فينا نستخدم أي لون حابينه، وهذا الخيط هو خيط قطن 100%. رح أبدأ صبايا باللون الأبيض. أول شي رح نعمل العقدة، بعدين بدنا نرتفع 20 سلسلة. 1 2 3 4. صبايا أنا عملت 20 سلسلة. بدنا نتأكد إنه كلهم على اتجاه واحد، وعند أول سلسلة رح نعمل المنزلقة. بنفس المكان رح نبدأ بالسطر الأول، نرتفع بالبداية سلسلتين، وبنفس الغرزة رح نعمل أول غرزة عمود بلفة. السلسلتين رح نعتبرهم كارتفاع، ما رح نحسبهم. حنحط الماركر عند أول غرزة عمود بلفة عملناها، ورح نكمل فوق كل سلسلة غرزة عمود بلفة. هنن 20 سلسلة، حيكون معنا 20 غرزة عمود، وعم نحط الخيط ونخبيه نحن عم نشتغل. تمام بهالشكل. صبايا وصلت لعند آخر السطر الأول، وهذا الشكل اللي حيصير معنا. هيك معنا 20 غرزة عمود بلفة. مطرح ما حطينا الماركر عند أول غرزة عمود رح نعمل المنزلقة. هلا بدنا نبدأ بالسطر الثاني. رح نعمل تزايد بكل غرزة غرزتين عمود. بالبداية رح نرتفع سلسلتين بس كارتفاع، وبنفس المكان رح نعمل 2 غرزة عمود. 1 2. ورح احط الماركر عند اول غرزة عمود عملناها، وبدنا نكمل بهالخطوات. عند كل غرزة عمود هون الغرز غرزتين عمود بلفة. رح كمل هالخطوات لحتى يصير معي 40 غرزة عمود بلفة. برجعلكم صبايا أنا وصلت لعند آخر السطر الثاني، وهيك معنا 40 غرزة عمود بلفة. مطرح ما حطينا الماركر رح نعمل المنزلقة. تمام، هيك حيكون عنا القبة مع الصدر. هلا القبة بما انه هي عريضة عملنا 20 سلسلة، فهذا الخيط يلي خبيناه رح نشده بحيث تلم معنا القبة على حسب قديش حابين تكون ضيقة. تمام، يعني فينا نعملها هيك، نشده اكتر بتصير ضيقة اكتر. طبعا هذا الشيء اختياري، وبعدين حنخبي الخيط الزايد. هلأ صبايا رح نبدأ بالسطر الثالث لنعمل الكمام. بالبداية رح نرتفع سلسلتين بس كارتفاع، وبنفس المكان رح نعمل أول غرزة عمود بلفة، ورح نعد 10 غرز. نحن عملنا 1، هلأ 2 عمود، اللي بعدها 3 4 5 6 7 8 9 10
هلأ بدنا نعد 10 غرز، بدنا نتركهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وعند ال11 رح نحط إصبعتنا. بالبداية رح نعمل سلسلة، وبعدين رح نعمل غرزة عمود هون عند ال11. هي رح نعتبرها أول غرزة عمود بلفة. هيك تشكل عنا أول كم، ورح نكمل. هي 1 2، كمان رح نعد 10 غرز عمود مثل ما عملنا بالبداية. 3 4 5 6 7 8 9 10. هلأ هون رح يبقى معنا 10 غرز، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تمام. رح نعمل سلسلة، وعند أول غرزة عمود بلفة، مو سلسلتين، أول غرزة عمود هون رح نعمل المنزلقة، وهيك تشكل عنا الكم الثاني. تمام. هيك تشكل عنا الصدر بهالشكل. آخر شي رح نعمل سلسلة، بعدين بدنا نقص الخيط ونخبي. هلا هيك صبايا بعد ما عملنا الصدر رح نقلب هيك الشغل. فينا نبدأ من هون أو من هون، من تحت من عند فراغ السلسلة رح ندخل اللون الثاني نكون عملنا فيه العقدة. هلأ صبايا بدنا نرتفع 3 سلاسل، رح نعتبرها أول غرزة عمود بلفة، وبنفس المكان الفراغ رح نعمل تاني غرزة عمود بلفة. تمام. هلأ أول غرزة عمود بلفة هون السلاسل رح نتجاهلهم. أول غرزة عمود بلفة رح نعمل بريد أمامي، رح نترك هذا العمود، وبالفراغ يلي بعد منه رح نعمل 2 عمود بلفة. 1 2. العمود يلي بعد منه بريد أمامي. هيك رح نكرر الخطوات. رح نترك هذا العمود، والفراغ العمود اللي بعد منه هون رح نعمل 2 عمود بلفة. 1 2. من هذا العمود رح نعمل بريد أمامي. هذا العمود رح نتجاهله، والفراغ يلي بعد منه رح نعمل 2 عمود بلفة. وعند العمود رح نعمل بريد أمامي. هذا العمود رح نتجاهله، وبالفراغ رح نعمل 2 عمود. وعند هذا العمود يلي بعد منه بريد أمامي. العمود هذا رح نتجاهله، وهون بفراغ السلسلة رح نعمل 2 عمود مثل ما عملنا بالبداية. وعند أول عمود رح نعمل بريد أمامي. وهيك عم نكرر نفس الخطوات. أنا رح كمل لوصل للطرف اللي ابتديناه وبرجعكم صبايا. صبايا وصلت لعند آخر السطر الخامس، وهذا الشكل اللي حيصير معنا. هلأ هون بعد ما عملنا البريد الأمامي ننتقل على الثلاث سلاسل الأولانيات. 1 2 3. بثالث سلسلة رح نعمل منزلقة، وكمان منزلقة عند تاني عمود، بما انه اعتبرنا اول 3 سلاسل هن عمود. وهلأ بدنا نبدأ هون بالفراغ يلي قبل البريد الأمامي، هذا الفراغ. تمام.
هون رح نعمل منزلقة. هلأ هون بالبداية رح نرتفع 3 سلاسل، رح نعتبرهم أول غرزة عمود، وبنفس المكان رح نعمل كمان 2 عمود بلفة. أنا رح أحط الماركر عند ثالث سلسلة ورح نكمل. هون البريد الأمامي رح نعمل بريد أمامي. تمام. هلا بدنا ننتقل عند البريد الأمامي الثاني، قبل منه هون أو نترك عمودين وبعد منا الفراغ. بهذا الفراغ رح نعمل 3 غرز عمود بلفة، 1 2 3 بنفس المكان. وعند البريد الأمامي رح نعمل بريد أمامي. هلأ بدنا نكرر هالخطوات، ننتقل على البريد الأمامي اللي بعد منه، قبل منه هون بالفراغ 3 غرز عمود بلفة، 1 2 3. والبريد الأمامي بنعمل فوق بريد أمامي. واحد 2 3. والبريد الأمامي بنعمل بريد أمامي. رح كرر هالخطوات لوصل لعند الماركر. صباي وصلت لعند آخر السطر الخامس، وهذا الشكل اللي رح يصير معنا. آخر شي عملت البريد الأمامي، وعند أول 3 سلاسل أو الماركر اللي اعتبرناها غرزة عمود رح نعمل المنزلقة. بعد ما عملنا المنزلقة هلأ بدنا نبدأ بالسطر السادس. رح أعمل منزلقة بالعمود اللي بعده وكمان بالعمود اللي بعده. دايما بكل سطر رح نعمل هالشي لحتى نوصل لعند الفراغ يلي قبل البريد الأمامي. وهون رح نبدأ السطر تبعنا. أول شي رح نعمل 3 سلاسل، هي أول غرزة عمود، وبنفس المكان رح نعمل 2 عمود. وعند البريد الأمامي رح نعمل بريد أمامي. نتجاهل ال3 أعمدة وننتقل على الفراغ يلي بعد منه، وهون رح نعمل 3 غرز عمود بلفة، 1 2 3. وفوق البريد الأمامي رح نعمل بريد أمامي. اللي بعدها 1 2 3. وفوق البريد الأمامي رح نعمل بريد أمامي. رح كمل أنا السطر السادس بنفس الخطوات، وعند أول 3 سلاسل رح نعمل منزلقة ونكمل منزلقة لنوصل لعند أول فراغ هون بعد ال3 أعمدة. هلأ صبايا أنا رح كمل السطر السادس بنفس الخطوات، ورح نكمل نعمل كمان أسطر لنوصل للمجموع الكامل 9 أسطر. بس لخلص برجعكم صبايا. صبايا وصلت لعند آخر السطر التاسع، وهون عملنا منزلقة بعدين سلسلة ورح نقص الخيط. طبعا بعدين بدنا نخبيه هذا الخيط، وهذا الشكل تبع الفستان. هلا هون الخصر إذا حبينا نضيقه فهون الخيط هذا اللي جوا بنخبيه وبنحاول نشده هيك داير من دار، فهيك بيزم عنا الخصر شوي. شايفين كيف؟ هلا صباينا نعمل بيبيوني أو الفيونكة. بالبداية رح نعمل الدائرة السحرية، وهون بجوا الدائرة السحرية أول شي رح نرتفع سلسلتين، بنفس المكان رح نعمل 3 غرز عمود بلفة، 1 2 3.
سلسلتين، بدنا نعمل منزلقة بالفراغ الدائرة السحرية. بنقربه بهالشكل. كمان بنفس المكان رح نكرر الخطوات، رح نرتفع سلسلتين، وكمان جوا الدائرة السحرية رح نعمل 3 غرز عمود بلفة. 1 2 3 سلسلتين. رح نعمل منزلقة بالدائرة السحرية بهالشكل. هلأ هون الخيط تبع الدائرة السحرية رح نشده، تمام. وهون رح نعمل سلسلة، بعدين رح نقص خيط طويل شوي. هلأ هذا الخيط الطويل بدنا نلف حوالين الفيونكة هون بالنص، تمام. تقريبا 3 لفات أو 4 لفات على حسب السماكة اللي حابين تكون هيك من جوا. تمام. بعدين رح اربط الخيطين مع بعض. وهذا شكل الفيونكة. انا رح ثبت هلا الفيونكة هون، برجعكم صبايا. هلا اخر شي صبايا، اذا بدنا نحط حلقة البورتكلي هون بالنص بين السطرين، تمام. هون رح ندخل السنارة ورح ندخل الخيط بهالشكل، ورح اعمل سلاسل تقريبا 15 سلسلة، ما في عدد معين، على حسب الطول اللي حابة تعمليه التعليقة. بنجرب هيك بهالشكل، بدي اياه اطول انا. بعد ما عملنا السلاسل والطول اللي نحنا بدنا اياه، نرجع لعند نفس اول غرزة عملناها من ورا، ورح نعمل منزلقة، بعدين سلسلة وننقص الخيط. طبعا بدنا نخبي الخيطان من جوا. صبايا هذا الشكل النهائي بعد ما حطيت الحلقة للبورتكلي. بتمنى صبايا انكم استمتعتوا بالفيديو. سلام.